أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيما أينان الضاختان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان وبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام وبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان وبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حصان وبأي آلاء ربكما تكذبان